السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخواتي الكريمات متتبعي قناة بسيط ومفيد، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد. إن شاء الله هذا الفيديو يتعلق بواحد الوصفة كنقاوموا بها ونحاربوا بها ما أمكن النزلات ديال البرد. هذه الوصفة مجربة وعطات النتيجة ديالها، نتيجة بطبيعة الحال كانت إيجابية وسريعة المفعول. عندنا البصل الأحمر وعندنا الثومة الحمراء كذلك، وعندنا حبيبات ديال الهيل وحبيبات ديال القرنفل وجوج حبات ديال النجمات ديال باديان وبعض التوابل ان شاء الله اللي غنستعمل امامكم. ندوزو الطريقه ديال التحضير ان شاء الله. بعد ما قشرت البصله غادي نقطعها على هذا الشكل. كلنا كنعرفوا الفوائد اللي في البصله الحمراء، فيها لا فيتامين سي ولا فيتامين بي اللي هما كيقويو الجهاز المناعي، خصوصا في هذه الايام اللي حنا محتاجين المناعه ديالنا تقوى وتعزز، لان كتنتشر هذا الموسم الفيروسات، كتنتشر الامراض اللي كتعلق خصوصا بالجهاز التنفسي. فلا بد اننا نعاونوا في هذا الوقت بالوصفات اللي كما قلت لكم كتعزز الجهاز المناعي ديالنا، وعلى الخصوص البصل الاحمر على الخصوص. كميه ما شاء الله راها مفيده لا باس بها. ثم كنقشرها ثم كذلك راه عبارة عن مضاد حيوي كثير مفيد للجسم. كنعرفوا بأنها كتعالج به القروح، التقرحات الجلدية، كتعالج به عدة أمراض. كذلك هي من المواد المعززة للجهاز المناعي، مقاومة للبكتيريا. كنقسموها بهذا الشكل، ماشي بالضروره نرقوها، نخليوها قطع متوسطه وكنعاودو نقسموها بهذا الشكل، ما نصغروهاش بزاف. كنوضعوا واحد الكاسرونه او اناء او طنجره، كنوضعوا فيها الماء وننزلوا هاد القطع ديال البصله اللي قطعت، كنضيف هاد القطع كذلك ديال الثوم، كنضيف القليل جدا من الملح، وهذا كيبقى على حسب الرغبه، اللي ما بغاش يديرها كاع ما يديرهاش.
راس المعلقه ديال البزار او الفلفل الاسود مطحون مزيان. حبيبات ديال القرنفل، 4 ديال الحبيبات نلوحهم في الماء كسرونه. 2 حبيبات ديال النجمات ديال باديان، حتى هما معروفه القيمه الغذائيه ديالهم. وهاد الحبيبات ديال الهيل يمكن لكم طحنوهم، يمكن لكم غير نفتحهم ونلوحهم في الماء كذلك. معلقه ممتلئه، معلقه صغيره بالكركم طحون او الخرقوم، 2 مغارف كيف كتشوفوا ديال زيت الزيتون، غادا نضيف القليل من الزعفران، وتا هو راه مهم جدا وكيسخن وفيه شفاء. بعد ما مرات واحد 10 ديال الدقائق كيف كتشوفوا كل المواد انسجمات، وحركتها خليتها فوق النار لدرجة الغليان. فغادي نحيد هذوك العويدات ديال القرنفل، الزعفران الشعره الجميع، الزعفران الحر كلنا كنعرفوا القيمه كذلك الغذائيه والعلاجيه، حتى هو كيدخل في علاج النزلات ديال البرد. كتشوفوا حبيبات ديال القرنفل، حبيبات ديال النجمه ديال الباديان، حيدتهم بعد ما طلقوا المفعول ديالهم، بعد ما دازت واحد 15 دقيقه تقريبا. اما بالنسبه لدوك الحبيبات ديال الهيل فحيت سبق ليا وحليتهم، راه هما طلقوا المفعول ديالهم، ويمكن ليا نطحنهم مع البصله والثومه وباقي المكونات. صافي دابا غادي نطفي عليها باش ان شاء الله نتسناها تبرد شويه وغادي نطحنها ان شاء الله. وضعت الخليط ديالي في الكأس ديال الطحانه وغادي نطحنهم ان شاء الله.
هاد الوصفة ديالنا كتشرب في المساء، يكون انسان ما بقى عنده لا خروج لا والو، مستقر صافي في الدار، بعد العشاء كيشربها انسان ويتخشى في الفراش ديالو ويتغطى ان شاء الله باش يعرق ويستافد من هاد الوصفه هذه وهاد الحساء او شوربه. يمكن لينا نسميوها شوربه او حساء، راه مفيد جدا للصحه. وان شاء الله تكون هاد الوصفه عجباتكم ونالت رضاكم، وان شاء الله راه غادي تجربوها وغتعجبكم ان شاء الله، وبالشفاء والعافيه لكل مريض. اللي عجبو الفيديو وعجباتو هاد الوصفه يدير لايك لهاد الفيديو ويدير اشتراك ويفعل الجرس اللي كان لاول مره كيزور القناه، ويخلي شي تعليق يكون محفز. والى وصفه اخرى ان شاء الله. دمتم في رعايه الله، مع السلامه.